السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في درس جديد بعنوان لي زامورتيسمون كيدخل في إطار ديال لي طرافو دو فان ديكزارسيس. هاد الدرس هذا ديجا طويل شوية، دونك اون فا ايسيي دو ديفيزي باغ 4، نديروه 3 شابيتر و 4. غادي نشوفو البروميي شابيتر، نشوفو فيه لي تيرمينولوجي ديال لامورتيسمون، نشوفو le plan d'amortissement, surtout l'amortissement linéaire. Et par la suite, on va voir l'amortissement dégressif ou les écritures comptables ou le bilan. Donc, على بركة الله نبداو هذا الدرس ديال l'amortissement. Alors, أول حاجة قبل ما نبداو ناخذ واحد ليكزومبل باش كا ديال الإليستراسيون باش تشوفوا هاد دو كوا il s'agit في هاد l'amortissement. دونك لا لاحظتوا عندنا دو فييكيل، واحد الفييكيل اللي هو دونك هو لو ميم فييكيل توت نوف والاخر ديغرادي. يعني اننا في واحد لاكس دو طون خدينا هاد البيان اللي هو ان كاميونيت سي ماتيريال دو ترونسبور. هاد البيان مثلا خديناه في 2021، ولكن ديسي لواحد سيزون ما غاديش يبقى بلا فالور ديالو، il va être dégradé و غادي تطيح لا فالور ديالو. بيان، اذا حنايا في لا كونطابيليتي مطالبين اننا شاك اني خصنا انجستري ولا نكونستاتيو هذيك لا بيرت، انجستري ديك لا فالور ديال هذاك البيان باش تكون عندنا واحد ليماج فيديل على الباتريمون، باردون، على الباتريمون اللي عندنا. بيان، الوغ اذا ناخذ هذا ليكزومبل نشوفوا مثلا هذا البيان خدينا النهار الاول ب 200000. دونك لاحظوا بانه في 2022 نقص ب 20 ولات 180، العام الاخر نقصت ب 20 ب 80 ولات 100 اي انسي دو سويت. دونك هنا كنشوف واحد ديغراداسيون دو فالور دي مانيير اللي هي الياتوار، الوغ كو في لا كونطابيليتي ما كايناش شي حاجه الياتوار، ضروري كاين عندنا دي تكنيك اللي كنحسبوا بهم هذيك لا فالور دي مانيير اللي خصها تكون يعني بيان كالكولي. شوفوا هذا ليكزومبل الثاني وغادي نشوفوا مثلا هذا في لاني 2021 كانت عندنا 200، في لاني سويفونت ولات 160، يعني نقصات ب 40. لا ميم شوز عاوتاني نقصات عندنا في 2023 اي انسي دو سويت توصلت لا فالور ديالو زيرو. بيان، دونك هنا كنشوفوا بان هاد لا ديغراداسيون اي لينيير. اذا حنا في لا كونطابيلتي جينيرال مطالبين عندنا واحد لو برينسيپ اللي هو لو برينسيپ دو كو هيستوريك، كيقول لك بان اي ايموبيليزاسيون دخلات في البيلون، يعني دخلات في لاكتيف ديال لونتربريز، اي دوافت تاتر فيغوري بهذيك لا فالور دوريجين، يعني لا فالور باش دخلات ديرون توت سافي، يعني في الحياه ديالها مادام هي باقا في لونتربريز، دونك خصها تبقى دائما تبان ديك لا فالور اللي هي عندنا في هذه الحاله 200. الوغ هنا عندنا واحد التناقض، كيفاش نخليوها ديما بلا فالور ديالها الوغ كو خاصنا نعطيو لا فالور اكزاكت ديال هاد البيان. الوغ هنا في هاد الحاله هذه اشنو خصنا نديرو؟ كنكونستاتيو هذيك لا فالور ديال لا ديبريسياسيون و كنحطوها في واحد لو كولون اللي هو ابار، سيرتو ديال كنشوفوها في لو بيلون. لاحظتوا في البيلون ديال الجهه ديال لاكتيف كنلقاو 3 كولون، الكولون الاولاني ديال لا فالور دوريجين، والكولون الثاني هو ديال لا فالور ديال لامورتيسمون ولا ديال هذيك لا بيرت دو فالور اللي وقعت. و ان فان كونت كنلقاو لو نيت سي كوا هو الفرق اللي كيبقى لينا ما بين لا فالور دوريجين اي لا فالور. نشوفوا هذا ليكزومبل كيفاش غادي يطرى هنا. لاحظوا انا ان اكستري دو بيلون في لو 1 جونفي ديال 2021، يعني في لا دات ديال لونطري كان عندنا الماتيريال دو ترونسبور، لا فالور دوريجين ديالو هي 200، l'amortissement ici باقا في الديبي باقي ما درناهاش هي زيرو، و لو نيت سي 200. في لو 31 12 ملي كنديرو ليفالياسيون وكنديرو لي طرافو ديال فان ديكزارسيس يعني لافونتير، كنشوفو بان لا فالور دوريجين توجور الي 200، وكنكونستاتيو هذيك لا بيرت اللي هي ديال لامورتيسمون كنسميوها لامورتيسمون ديال 40، و كان عطينا لو نيت سي 160. لا ميم شوز في لاني سويفونت ديما لا فالور دوريجين 200. l'amortissement هنايا كيكون امورتيسمون كوميلي ماشي عيب ديال هاد لاني، ديال هاد لاني ديال 2022 بليس لاني 2000 اللي فاتت. اذا بقات لينا النت سي 120. دونك كنبقاو غاديين بهاد لا ميثود حتى كنوصلوا لا ديرنيير اني اللي كيكون فيها لو نت كيولي هنايا زيرو.
Bien. Alors, نشوفوا la définition ديال من بعد ما شفنا هذا l'exemple. شنو هي la définition ديال هذا l'amortissement. Alors, l'amortissement, il correspond à la perte. Il correspond la perte de valeur. يعني ديك القيمة اللي طاحت من هذاك القيمة ديال البيان. ديك الديبريسياسيون اللي هي irréversible، يعني ما غاديش لا رجعت فيها، ماشي probable en raison دو طون. يعني كاينين لي كوز ديال هذا ديبريسياسيون كتكون اولا لو طون يعني مع الوقت، ولا افيك لوزور يعني مع الاستعمال مع الاحتكاك، ولا لوبسوليسونس اللي هي لاباريسيون ديال اون نوفيل تكنولوجي. كما كنلاحظوا بان فين ما كتبان تكنولوجي جديده ديما التكنولوجي اللي كانت قبل منها راه كتولي اوبسوليسونت، يعني كتولي قديمه وما كتبقاش عندها لا فالور ديالها. بيان. اذا هاد لامورتيسمون عنده بزاف ديال الادوار، عنده ادوار شنو هما هاد الادوار هادو. الوغ اول حاجه هو اننا كنكونستاتيو لا شارج، كنكونستاتيو بهاد لامورتيسمون اون شارج. علاش؟ لان البيان ملي كيدخل في لونتربريز، ملي كنديروا لاشا ديال الايموبيليزاسيون كيكون عندنا، الوغ ملي كيكون عندنا هاد البيان كنديروه في لاكيزيسيون، كيكون عندنا في لاكتيف. دونك لاكتيف يعني كلاس 2، خصنا نشوفوا هذيك لا سوم اللي حطيناها في كلاس 2 نحاولوا ترانسفورميو الشارج. دونك هنا كنحولوا اون بارتي من داك لاكتيف للشارج. دوزيام رول وهو اننا كنيطاليو هذاك لو كو ديال ليموبيليزاسيون اللي كيكون كوم سور دانفستيسمون لواحد لا سوم كبير، كنحاولوا نيطاليوه سور بليزيور اكزرسيس، يعني سير لي زيكزرسيس ديال لا ديوري دو في ديال هذاك لو بيان. N'aime pas. L'autre troisième rôle وهو ان هذا l'amortissement كيولي عندنا كوم ان élément d'autofinancement، سيتادير ان كتولي اننا ناخذ واحد لاصوم كنحيدو دائما من ديك الريزلتا، لانه كنكونستاتيو في لي شارج، و لي شارج بيان سور كيتحيدو من لي برودوي باش كنديزينيو بها الريزلتا. دونك هذيك لاصوم اللي ناخذوها il constitue un élément de financement pour d'autres investissements par la suite. Bien. Et la dernière rôle وهو ان هذا l'amortissement راه كيعطينا واحد ليكونومي دامبو. علاش؟ لان كنعرفوا بان لامبو اللي تابليكي سور لو ريزلتا، و الريزلتا ديجا حنا يعني راه ديجا جاتنا من لي برودوي موا لي شارج، و اون فوا كنكونفليو لي شارج دونك راه حنا كنقصوا من الريزلتا، و بار لا سويت كنقصوا من لامبو. دونك كونستيتيو ان ايكونومي دامبو. بيان. الوغ اللي خصنا نعرفوا هو ان هاد لي بيان لي زيموبيليزاسيون راه ماشي تو لي زيموبيليزاسيون ان سون امورتيسابل، ياك؟ دونك كاينين اللي هما لي امورتيسابل وكاينين اللي هما نون امورتيسابل. بحالاش هما لي زيموبيليزاسيون اللي كيكونوا امورتيسابل؟ هما لي زيموبيليزاسيون اللي كيسوبي لواحد لا بيرت سوا باغ ليزور كما قلنا، ولا شونجمون تكنولوجيك، ولا اي كوز. بحال لي زانستالاسيون تكنيك، بحال الماتريال، لي اوتياج، ماتريال ترونسبور اي انسي دو سويت. وكاينين لي زيموبيليزاسيون اللي هما نون امورتيسابل، هما لي زيموبيليزاسيون كي نو سو ديبريسي با افيك لو طون. بحال الفون كوميرسيال، بحال لي تيران. لي تيران معروف عليهم بانه دائما لا فالور ديالهم كتكون طالعه اني شاك داني ا لوطخ، الا في حالات الا كانت عندنا دي تيران اللي كيديروا فيهم دي جيسمون، كيدير فيهم دوك المناجم ولا كيستخرجوا منهم المعادن هذوك، دونك ديجا كطيح القيمه ديالهم بالاستغلال ديالهم بيان سور. ولا شي ارض دازت فيها جو سي با اوتوغوت، ولا دازت فيها شي هذا، دونك هنا كتقيم طيح القيمه. دونك داكشي كوز اللي كتكون اكسبسيونيل. اي لي زيموبيليزاسيون فينونسيير تا هما سو سون دي زيموبيليزاسيون اللي هما نون امورتيسابل. بيان. لي تيب دامورتيسمون. الوغ عندنا نورمالمون عندنا بليزيور تيب، عندنا بريسك 3 تيب. كاين لامورتيسمون اللي هو لينيير، وكاين لامورتيسمون اللي هو ديغريسيف، وهادو هما اللي جينيرالمون كنخدموا بهم. كاين واحد لامورتيسمون اللي هو ديروغاتوار. اي دونك حنا ما غنشوفوش في هاد الحصه. الوغ شنو هو البرانسيپ ديال هاد لامورتيسمون لينيير؟ دونك لامورتيسمون لينيير كنسميو اوسي لامورتيسمون كونستون.
Donc selon ce principe, le montant de la dépréciation annuelle, elle reste stable, il reste constant pendant la durée de vie de l'immobilisation en entreprise. يعني chaque année كنحيد واحد البار اللي égal كيكون من année لannée. Donc c'est là سميناه amortissement constant. Bien. ندوزو quelques terminologies qui concernent l'amortissement باش نتفاميلياريزو معاهم وابخي باش يسهل علينا الكوريكسيون ديال لي زيكزارسيس ديالنا. دونك اول اليمون خصنا نكونوا عارفين لا فالور دونطري. سي كوا لا فالور دونطري؟ سي هو لا فالور دوريجين اللي كنوطيه في او. هاد لا فالور دونطري كيكون عنده يعني يقدر يكونوا 3 كا بوسيبل في هاد لا فالور دونطري. اولا يقدر يكون هو لا فالور داكيزيسيون، يعني هو باش يدير لنا هذيك لاكيزيسيون ديال هذاك البيان. وملي كنقول اكيزيسيون هذا سي ان تيرم اللي هو جينيرال اللي فيه لاشا وفيه بليزيور سورت دو شارج كي سون ليي لهذيك لاشا. يعني غنشوفوا كاع لي ديفيرون زيليمون كي كونتيان في هاد كي كونتيان هاد لاكيزيسيون. وعندنا لو كو دو برودكسيون. شنو هو لو كو دو برودكسيون؟ يعني كيكون لا فالور دونطري كيساوي لو كو دو برودكسيون في هاد الحاله ديال ان لونتربريز هي ال ميم هي اللي كتبرودوي هي اللي كدير لو برودوي ديال هذاك لي موبيليزاسيون. دونك في هاد الحاله هادي ملي كنبغيو نديرو لا فالور ديالو كنديروها بلا فالور ديال لو كو دو برودكسيون بشحال تقام علينا. وكاينه لا فالور اكتويال ديال المارشي في الحاله ديال ملي كيكون عندنا ان بيان اللي كنا كي اتيتر اونيرو يعني خدينا فابور غراتوي. دونك في هاد الحاله هادي كنشوفوا لو مارشي هو اللي كيعطينا لا فالور ديالو اكتويال في لو مارشي، هي اللي كندير لها لانسكريبسيون في هاد لو بيلون. دونك هادو هما لي 3 كا اللي كاينين في لا فالور دونطري. بالنسبه لو كو داكيزيسيون، الوغ لو كو داكيزيسيون شنو هما لي زيليمون اللي داخلين فيه؟ داخل فيه البري داشا بيان سور، البري داشا نات دي ريدكسيون، دونك لي ريدكسيون كوميرسيال اللي كاينين باغ سويت، وكاين لي تاكس كي سون ريكوبيرابل ماشي لي تاكس اللي نو سون با ريكوبيرابل. كنزيدو عليهم لي شارج كي سون لي لهذيك البري داشا بحال لي دروا دوان، بحال لي تاكس اللي هما نون ريكوبيرابل. دونك هما انكلي بليس لي شارج اللي هما اكسسوار لديك لاشا. كنعرفوا سيرتو ملي كيكون عندنا شي اكيزيسيون من شي منطقه بعيده، دونك كنحتاجو الترونسبور. الا كان ا ليترونجي كنحتاجو لي فري ديال الترانزيت، كنحتاجو لي فري داسيرونس ترانزيت ترونسبور l'assurance sur le transport et aussi des frais de réception. Donc des frais qui sont des frais accessoires لهذيك l'achat. Et enfin كاين les charges ديال l'installation. donc كاينين يعني دي équipements اللي كنشريوهم كنجيبوهم لونتربريز كيحتاجوا لواحد لانستالاسيون باش يداروا en service, يعني la mise en service ديالهم. دونك هادو تا هما كيدخلوا في لو كو داكيزيسيون. بيان. و il faut noter que هاد لي زيميليزاسيون راهم داخل كيدخلوا للبيلون بلا فالور اور تاكس sauf لو كا ديال لي فواتور دو توريزم. علاش؟ لان هاد لي فواتور دو توريزم لا تطبيع ديالهم اللي نون ريكوبيرابل. دونك في هاد الحاله هادي كتدخل لا فالور تي تي سي. بيان. alors هذا فيما يخص لي فالور دونطري. on va voir maintenant le débit de calcul ديال l'amortissement. انت كنحسبوا l'amortissement. donc le débit ديال le calcul كيكون soit في le premier jour ديال l'acquisition ou de la production ديال هذيك l'immobilisation ولا في le premier jour ديال le mois bien sûr ديال l'utilisation effective يعني ديال la date de mise en service. نقدر علاش؟ لان كنقول بارفوا نقدروا نشريو واحد البيان ولكن ما كنستعملوه حتى لواحد certain temps. alors نقدروا ان نديفيريو هذيك لا دات دو كالكول حتى ديك لا دات ديال الميز اون سيرفيس ديال هذاك البيان. بيان. هذا من جهه. بالنسبه لا ديوري دو في بروبابل اللي كنرمزوا ليها ب ان، سي كوا؟ هو لو نومبر ديكزيرسيس ديتيليزاسيون نورمال ديال هذاك ليموبيليزاسيون دون لونتربريز. وهاد لا ديوري هذا راه كيتحكم فيه بزاف ديال لي فاكتور. كاين لي فاكتور فيزيك اللي هما لوزور انسي دو سويت، وكاين لي فاكتور ايكونوميك اللي هما لوبسوليسونس لو مارشي، هما اللي كيأثروا لنا هاد لا ديوري دو في واش يكون كبير ولا زايد على حساب المسائل هذه. دونك هنا غالبا سي لو كونستركتور هو اللي كيديزيني لو نومبر داني ديال هذاك ليكزارسيس.
ولكن parfois l'entreprise elle peut choisir une durée d'utilisation du bien inférieure à sa durée de vie وهنا كتسينيالي في l'état complémentaire les dérogations ديال les dérogations اللي دارت في هذه النقطة هذه bien. Alors ندوزو الطو اللي هو لو طو d'amortissement كنرمزو ليه بتاع اكس كيفاش كنحصلوا على هذا لو طو. هاد لو طو كنحصلوا عليه من خلال هذيك لا دوري دو في يعني يسوفي باش اننا كنديفيزيو 100 بار لا دوري دو في كيعطينا لو طو ديال l'amortissement. Bien, les taux اللي هما usuels واللي هما préconisés par l'administration fiscale مثلا بالنسبه للباتيمون عندنا لا دوري دو في ديالو ما بين 20 à 25 ans دونك لو طو كيكون ما بين 4 à 5 ans 5%. دونك عليك تلاحظوا بان هنا هاد لي باتيمون هما اللي عندهم لونغ دوري دو في داكشي علاش كيكون لو طو ديالهم صغير. بالنسبه للماتريال اوتياج 10% لا دوري دو في ديالهم 10 ans. بالنسبه للماتريال ترونسبور كاينه 20% à 25 donc 4 à 5 ans. بالنسبه للماتريال انفورماتيك سي 10% سي 10 ans. Bien. Le calcul, on va passer maintenant au calcul des amortissements. كيفاش كنحسبوا les amortissements؟ اول حاجه عندنا l'annuité. l'annuité هي ديك لا سوم اللي غادي تحيد لينا chaque année. دونك كيفاش كنحسبوا هاد l'annuité؟ l'annuité tout simplement عندنا دو فورمول نقدروا نبداوها. لا بروميير فورمول هي لا فالور دونطري كنديفيزوها بار ان كتعطينا شاك اني شحال ممكن اننا ناخذوا في لامورتيسمون ولا كناخذوا لا فالور دونطري كنضربوها في الطو سا روفيان او ميم. ولكن في لو كا ديال بروغاتا تومبوري يعني سيتادير بان ملي كنديروا لاشا او كور ديال لاني يعني في واحد لو موا اللي هو ربما مختلف على البروميي جونفي دونك في هذه الحاله هذه خصنا نردوا البال ونزيدوا دائما واحد البروغاتا يعني ان سور 12 بالنسبه للبروميير اني ولا 12 موان ان بالنسبه لا ديرنيير اني باش نكملوا ديك لاني اللي كتكون فيها البروغاتا. بيان. في لو كالكول ديال لامورتيسمون لو كومول بلوتو الكومول ديال لامورتيسمون اللي كنرمزوا ليه بالسي ا اش كيساوي الكومول دامورتيسمون هو لا سوم ديال لي زانويتي. حنا شاك اني كنحسبوا لانويتي وكنزيدوها على لي زانويتي اللي هما بريسيدونت كيعطينا لو كومول ديال لامورتيسمون. بيان. دونك لو كومول دامورتيسمون عندنا الفورمول هذه اللي كون دوا روتونير كنستعملوها بزاف ولكن كنستعملوها غير في لامورتيسمون اللي هو كونستون ماشي لامورتيسمون ديغريسيف. لا اش كتساوي الكومول دامورتيسمون est égal à la valeur d'entrée fois le taux divisé par 100 fois K اللي هو le nombre de mois passés depuis l'acquisition sur 12. Alors, la valeur nette d'amortissement, VNA, est égale quoi? La valeur nette d'amortissement est égale la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement. Bien. Alors, on voit maintenant, on va passer le plan d'amortissement. C'est quoi le... alors, كيفاش كنديروا هذا le plan d'amortissement؟ ناخذوا هذه الحالة هذه، الحالة الأولى ديال acquisition ولا ديال immobilisation acquis au début de l'exercice يعني خدينا في le 1er janvier وما عندناش البروغاتا. alors le cas شنو كتقول لنا عندنا l'entreprise Ameta elle a acquis le 2/1 2007 une machine XM au prix de TTC de 120 000 dirhams. La TVA c'est de 20%. Les frais de transport c'est 8 000. Les frais d'installation 12 000. Le règlement a été effectué par chèque bancaire. Donc la durée de vie probable de cette machine est de 5 ans. Donc l'entreprise pratique l'amortissement linéaire. Le travail à faire c'est d'établir le plan d'amortissement. Donc le plan d'amortissement qui connaît هذا الشكل هذا عندنا هاد la partie supérieure كنحطوا فيها كاع l'identification ou les informations qui sont essentielles pour l'immobilisation اللي هي اولا il s'agit de quoi ثانيا لو كو ديال هاد لاكيزيسيون ولا لا فالور دونطري اللي غناخذوا بها ثالثا لا دوري دو في و لا دات دو ميز اون سيرفيس هي اليمون اسينسيال باش نعرفوا واش امتى غادي نبداو لو كالكول ديال هذا وباش نشوفوا واش كاين عندنا لو بروغاتا اي لو مود دامورتيسمون واش كونستون ولا ديغريسيف
و لو طو اللي كنحسبوه ديجا من لا دوري. بيان، بالنسبه لي كولون اللي كاين عندنا في الطابلو، اول كولون هو ديال لا بيريود. دونك لا بيريود اللي كون فايتيليزيو لا بيريود طون داني دو في بروبابل طون دو كولون. لا فالور دونتري كولون ديال لا فالور دونتري كتكون ستابل بالنسبه l'amortissement constant. L'annuité aussi qui est stable, hein, et l'amortissement cumulé ou la valeur nette d'amortissement. Donc, les tableaux le plan d'amortissement ou les éléments, les plan d'amortissement. On va passer maintenant à la correction. Là, on dit déjà les calculs préparatoires. Ou la valeur d'entrée. Est-ce que c'est la valeur d'entrée? Donc, d'après la définition, est déjà le prix d'achat. Est-ce que c'est la valeur d'entrée est égal au prix d'achat, net des réductions, taxes récupérables. Quand on dit les charges liées à l'achat, les droits de douane et ainsi de suite. Quand on dit les charges liées aux accessoires, le transport, les frais de transit et ainsi de suite. Et les charges d'installation. Donc, le cas اللي عندنا فيها اولا البري ديال هاد لاكيزيسيون ولا البري ديال هذيك الماشين هو انه 120,000 مي تي تي سي. في هاد الحاله خصنا نديفيزيوها بار 1,2 باش نحصلوا على لا فالور اور تاكس. وعندنا لي فري دانستالاسيون تاعهم اور تاكس سي 12,000 وعندنا لي فري دو ترونسبور 8,000. دونك التوتال سي 120,000. بيان، بالنسبه لو طو دامورتيسمون اش كيساوي؟ لو طو دامورتيسمون est égal à 100 divisé par n, il y a 100 divisé par 5 est égal à 20%. Donc, l'annuité est égale à la valeur d'entrée divisée par n. Ici, 120,000 divisé par 5 est égal à 24,000. Où la A est égale à la valeur d'entrée fois le taux divisé par 100, c'est 120,000 fois 20%, c'est 24,000. Le cumul d'amortissement est égal à la somme des annuités déjà pratiquées et la VNA est égale à la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement. Alors, on va passer d'abord le tableau. Le tableau sera comme suit. Donc, les éléments de l'identification de l'immobilisation, machine, la valeur d'acquisition, la valeur d'ILA, la durée de vie d'ILA et la date de mise en service et le type d'amortissement et le taux de 20%. بالنسبة la période, donc on a 5 années ou la 5 lignes 1, 2007, 2008, 9, 10, 11. La base de calcul, il y a la valeur d'entrée ou la valeur d'origine. Il y a 120,000, donc elle reste stable. Le taux aussi c'est 20%. L'annuité, donc là, chaque annuité, ils sont égaux de 24,000. L'amortissement cumulé, donc la première année qui connaît, il y a l'annuité. Au les les années suivantes, les annuités déjà pratiques. La valeur nette d'amortissement est égale quoi? Est égale la valeur d'origine moins la somme d'amortissement. La première année, c'est 79. L'année suivante, 72 000. L'année 2009, 48. Et l'année 2010, 24 000. La fin de l'année, qu'est-ce qu'on a la valeur nette d'amortissement ou la fin de la période est égale à 0. Bien. Alors, le deuxième cas de l'immobilisation où on voit l'acquisition au cours de l'exercice. Donc, on a le problème de prorata. On a l'exemple اللي خدينا déjà وشفنا فيه بأن la machine خديناها le 18/4/2007. Donc, on va dresser le tableau de l'immobilisation. Des calculs préparatoires. Donc, on a دائما في la première année, l'annuité 2007 est égale quoi? Est égale 120,000 fois 20% fois 9. علاش 9 لأنه هو هما les mois d'utilisation pendant ديك l'année ديال 2007 لأن l'acquisition دارت في le 18/4. Bien. Donc ملي ضربناها في البروغرام ديال 9 sur 12 عطاتنا 180. بالنسبة لا ديغي دو في هذه se reportera donc sur la 16e année اللي هي 2012 avec 3 mois. Donc l'annuité اللي غتكون في 2012
هي 120 000 fois 20% fois 3 sur 12 اللي هي 6 000. Les autres années غادي تكون l'annuité est égale à 24 000 يعني pas de. Alors نشوفوا comment ça se fait le tableau, le plan d'amortissement. Alors le plan d'amortissement, donc toujours عندنا la machine, la date de mise au service, le coût d'acquisition constant 20%. Alors on va voir les lignes اللي كاينين. Donc لاحظوا هنايا كيكونوا عندنا 6 lignes au lieu de 5. Donc في la première ligne اللي هي ديال 2007 فيها 9 mois. Donc la base de calcul c'est toujours 120 000. Le taux c'est le même, ولكن في l'annuité هنا كنضربوها في 9 divisé par 12 باش تعطينا la valeur اللي avec le respect ديال البروراتا اللي هي فيها 9 mois عطاتنا 18 000. Donc l'amortissement cumulé c'est 18 000. La VNA la même chose, دائما كتساوي la valeur d'entrée moins le cumul عطاتنا 102. Et ainsi de suite في les années suivantes حتى la dernière année اللي خصنا نضرب دابا اننا نابليكيو داك البروراتا ديال 3 sur 12 لان هما لي نومبر دو موا اللي غادي ريست ا كورير في لاني ديال 2012. اي عطاتنا في لا فان ديال لا فالور نيت في لا فان ديال لا دوغي دو في 0. دونك بور جيستيفي نو كالكول بيان. إذا لحد الآن سالينا من هاد لا بروميير بارتي اللي هضرنا فيها على l'amortissement, les terminologies, le plan d'amortissement. Donc, Inch'Allah, la séance prochaine, on va voir l'amortissement.